يا مرحبا فيكم شباب بفيديو جديد معنا اليوم. شباب طالعين على نقطة تمركز الفضائيين. الفضائيين احتلوا نقطة عسكرية موجودة هون للجيش ورجعوا طلبوني مرة تانية. بس يا شباب المرة الماضية انا اخذت مصاري وهلا صار معي مصاري وفلوس. لا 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 لا، في جيش، في جيش، في جيش. يعني هرب منه. لا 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 لا، استنى استنى، ايش في ايش في ايش في ايش في؟ وقف لك، تعرضت جواش طلعك، شيل هالشيء سلاح، دب سلاحك. سيدي هذا حماية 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 حماية. شنو حماية؟ حضرت جوال، حضرت جوال، حماية ايش؟ شنو شال سلاح؟ سلاحك سلاحك سلاحك، دب سلاحك، يلا دبه دبه دبه، دب سلاحك دب سلاحك دب سلاحك دب سلاحك، يلا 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 يلا. ارفع ايدك ارفع ايدك ارفع ايدك، دقيقة، ارفع ايدك. تمام تمام، رفعت ايدي بس شوفي شو صاير. قدام السيارة، قدام السيارة. دب الجنطة، خاف بيها شيء، دب الجنطة. ما فيها لا، خلي يعوفها خلي يعوفها، ما فيها شيء الشنطة بس. قدام السيارة، اقعد اقعد. شوف حضرت جوال، حضرت جوال، حضرت جوال. ايش دخلك منا انا؟ شنو هذا السلاح؟ هذا انا معي رخصة فيه، يعني اخذه من الجيش عادي، مرخص. بس سؤال، وينك سلاح AK مرخص؟ انت شنو ناصب علي؟ لا يا حضرة ضابط، انا جاي بس لانه بتعرف انت عم بيصير قطاعين طرق على الطرقات وهيك، والدنيا صايرة هالكم يوم مو امان، فاخذت رخصة سلاح وطالع عادي يعني على شغلي، بس خفت يطلع لي قطاعين طرق، فكركم قطاعين طرق. زين حضرت جوال، انت ايش طلعك بالحضرت جوال؟ حتى مسدس شايل. سيدي انا بصراحة عندي شركة بالمدينة فطالع عليها، لانه صاير عندنا مشكلة كتير كبيرة، فمشان هيك اضطريت اطلع يعني، بس ما عرفان انه انتم هون. شركة مال شنو وانت سيارتك معفنة؟ انت وجه شركة؟ ملابسك بيها ورود؟ لا انا عندي شركة استيراد وتصدير سيدي، بنستورد من الصين العاب ونبيعها هون. ولك خاف تستورد غير شيء. شبك شب ثواني، اخ شو تصدر وش تستورد من الصين؟ والله سيدي نحن بنستورد كونتينرات فيها العاب ونبيعها هون للتجار. شنو صناعي؟ شنو يعني؟ شو تستورد لك؟ لا اعوذ بالله، ملابسك الملونة سيدي، العاب اطفال يعني. تمام. اي والله. بس انتم سيدي ايمت صرتوا هون؟ يعني اول مرة بعرف في نقطة عسكرية. انت من وين جاي؟ انا جاي من بغداد. وين رايح؟ سيدي نازل لتحت على المدينة الثانية. هي شنو نازل لتحت؟ هي مثل شنو نازل لتحت؟ طوابق؟ اسمعني حبيبي، حضرت جوال وممنوع تفوت منا، انا وياك سلاح، ف اسف نضطر نعتقلك. شو تعتقلني؟ ما تعتقلني، شو عملت انا؟ حبيبي انت جايني مسلح وحضرت جوال وتقول لي شو عملت؟ طب يا سيادة الضابط، انت شفت معي رخصة سلاح وهي سيارتي، واذا بدك بورجيك الشركة وشو ما بدك، بس ليش تعتقلني انا؟ شو عملت؟ انت اقتنعتني؟ احنا كلبشناك، ما كلبشناك حتى نعتقلك. اوقف، قنعني. شلون؟ قنعني. اعتذر منك حبيبي، الله يخليك. واحنا كجيش وكشرطة احنا بخدمة الشعب. الله يخليك. ولهذا السبب خلاص قررنا نهديك هدية. هدية؟ شو الهدية اللي حتهديني اياها؟ قوم يلا. سيادة الضابط معلش نزل ايدي، والله انكسروا. نزل ايدك، نزل ايدك. على راسي والله، والله انكم جماعة محترمين. انت وين رايح؟ سيدي نازل على المدينة، على الموصل. على الموصل. سؤال، انت من بغداد جاي على الرمادي النوبة للموصل؟ نعم سيدي. طب ما تاكل خير اخو، شلون ابن الرمادي على الموصل؟ ابو لك تلوتي انت صاير؟ هذا عنده شيء سيدي، عنده شيء. سيدي انا بسافر كثير فمشان هيك. كثير ها. احمد فتش للسيارة. شباب الموصل اللي راحوا لها من الرمادي بعد هيك. سيدي انا ما اندل يعني، لسه مضيع ماشي على ال map. الله وكيلك. يعني انت ما عندك شيء. شوف هي من الموصل على الرمادي، يا ما انت شارب شيء يا ما عندك شيء. شوف حبيبي، انا اعوفك بشرط. شو شرطك؟ الشرط ورق. شنو؟ ورق. شو يعني؟ ما تعرف يعني شو ورق؟ لا والله. يعني ورق عندنا بالعراق يعني طوبز. لا سيدي عيب، وانتم جماعة محترمين، جيش محترم. ما خلاص اعطيني فلوس. خلاص انطيك فلوس، تمام، تفضل. قلت تورق. تفضل. قليلة بعد لك. سيد ورق بعد. سيدي يعني والله هذا استغلال. ليك ورق قليلة بعد. سيدي يعني والله ما ضليت مع مصاري. هم قليلة بعد لك، هاي اربع ورقات بس. سيدي طفرتني، رح افلس الشركة من وراك. تفضل ها. عفي هاي بعد لا تعيدها، يلا ولي. حبيبي الله يخليكم، بس سيدي يعني كمان انتم قوصتوا لي على سيارتي، والله ما عملنا شيء هيك دمجتوا لي اياها. الله يسامحكم. بس سيدي يعني هلا مسموح سيدي اطلع؟ يطلع، تخليه يروح سيدي. خليه يتوكل، خليه يتوكل، خلص طلعنا أرى. المالات. على راسي. الحمد لله والشكر. شكرا. نشكره. يلا روح توكل، روح. شكرا شكرا سيادة الضابط، والله انكم محترمين. يلا. روح يلا. حسين. bye bye. شو هالشرطة الواطية هي؟ اخذ مني مصاري مشان يخليني امرق. ترى على فكرة هيك شرطة مو طبيعية ها؟ يعني تخيل استغل انه صار بده مصاري مني لحتى يخليني امشي. احا احا شكله لاحقني، احا احا شكله لاحقني. يا عم يضرب علي، لك عم يضرب علي، لك لا، هاي الشرطة خداع، لك عم يضربوا علي. شباب شباب لحقتني الشرطة، مع اني دفعت لهم مصاري ولحقوني. مالي غير اطلع غير لعند الفضائيين، مالي غير اطلع لعند الفضائيين. لك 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 شو واطي الضابط، اخذ مني مصاري شباب. تعال بدي اطلع بسرعة على العراقيين شباب، بدي اطلع لعند الفضائيين. هلا بطلع على الفضائيين. ليك عم يضرب علي شباب، شو اسوي؟ رح يضرب، رح يعمل حادث. لا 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 لا. لك ليش ليش انا كنت واقف عندكم على الحاجز شباب؟ تعال اطلع هيك على الطريق هاي. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. صار بعيد. تمام تمام تمام، نجحت الخطة شباب، عملت حاجز ترابي بالسيارة. استنى مرة تانية مرة تانية مرة تانية. لا لا لا، حط ايش في ايش في ايش يا انتوا بعتوا لي لحتى اجي لعندكم ساعدكم، بس في مشكله، في مشكله، في الجيش لحقني، الجيش لحقني عم بيضرب علي والله. ليش؟ ليكو ليكو هنيك. ليش لاحقك؟ ليش لاحقك؟ دفعت لهم مصاري، دفعت لهم مصاري ولاحقيني. ليك وين وليك وين وليك وين. شفت السياره؟ شفت الهمر تبعه؟ شفت الهمر تبعه؟ شفتها شفتها. عم بيضرب علي. طيب ارمي عليهم، ارمي اسرع. شفتوه شفتوه شفتوه. سيارتك. لكو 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 لكو، مراقبنا مراقبنا على فكرة. هو في بعد عالم، في بعد ضباط هنيك واقفين. ها وين واقفين؟ وين؟ لكو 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 عم يضرب علينا. الجبان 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 غدر فيه، الجبان غدر فيه، غدر فيه الجبان. اخذوا مني مصاري كمان. طب شو انتو ما فيكم؟ شكله هرب، شكله هرب. ها نزل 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 نزل. ليكو نزل، ليكو نزل نزل. في واحد، في واحد مات، في واحد مات، في واحد مات. ايه مات. بس في واحد تاني، في واحد تاني. لا ترمي، واحد شرد، ثاني شرد، راح شرد. خاف خاف يخبر، خاف يخبر، ما بعرف ليش هجموا علي. صار وياك انت هسه، سويت وياهم ليش؟ ما رح لك شو صار، رح لك شو صار. انا كنت انتو ناديتولي لحتى اجي لعندكم، صح؟ صح. بعد ما خلصت المهمة هذيك الحلقة جيت هلا حملت حالي وجيت لعندكم المرة بعد ما خلصنا هذيك المهمة. بس اللي صار انه انا وجاي على الطريق طلع في نقطة عسكرية وعاملين حظر تجوال، ما انا عرفان انه في حظر تجوال. قلت له انه انا عندي شركة وجاي هون بضائع وما بضائع. قام اخر شيء قال لي اذا ما رح تمشي، اذا ما رح تدفع مصاري وفلوس ما رح هي، فانتوا هدول لازم تدفعوا لي اياهم، انا ما دخلني فيهم. دفع اخذ مني كثير، اخذ مني كثير، اخذ مني شي 5000 دولار لحتى خليني امرق. بس كأنكم قلعتوا الجيش، كأنكم سيطرتوا على النقطة انتو. طبعا. طب وهداك الضابط شو رح نعمل معه اذا هيك؟ هسه نحن نتصرف وياهم. طيب شو كان بدكم مني انتو؟ ليش ناديتولي اساسا؟ احنا نريدك تاخذنا للمقر. مقر شو؟ المقر اللي هناك تشوف، هذاك مقر. اي مقر؟ مقر شو؟ مال مباحثه. هذا تبع مركز الابحاث العلمية للجيش؟ ايه بس هذا حراسته كتير مشددة حضرة الفضائي، يعني اذا رحنا لهنيك. انا عارف. بس شو بدكم تعملوا هنيك؟ بدنا نختال الكل هناك. شو بدك تختال؟ بدي اختالهم كلهم. كيف يعني تختالهم كلهم؟ تختال مين؟ هنيك ما في حدا اصلا، ما في غير كم واحد للجيش والباقي كلهم علماء، يعني شو بدك تفوت تعمل جوا؟ ما فهمت. ايه هو بدنا نحتل هناك على المقر اللي هناك. بدك تختار العلماء؟ ايه العلماء كلهم بدي اختارهم. ايه بس هذا مركز ابحاث يعني بيكون محمي، وهلا نحن اصلا الجيش شكله اجا، يعني هذا المركز ابحاث بيكون محمي واصلا الجيش اجا ورانا، يعني انا خايف يكون عم بيبلغوا علينا. شو بدك تعمل؟ ما تاكل هم، احنا نحلها. شلون بدك تحلها؟ احنا نكتلهم كلهم، نطب عليهم، تروح تفوت عليهم تحكي وياهم شنو، تعطيهم نصايح، okay، انه احنا جايين عليهم وكل شيء. Okay، وبعدين ماكو تفاهم وياهم، ما تعطيك انه معلومات عدل وما هاي، نطب عليهم نكتلهم ونطلع. بس ما فوت عليها شبه مستحيلة، انت في حراسة كتير على فكرة، يعني هذا بس علماء، بعدين شو بيعرفني اذا كانوا جوا ولا لا؟ بلكي ما كانوا جوا، لازم نراقبهم اول شي. لك احنا نعرف كل شيء، مراقبين كل شيء. طب انتو بلكي ما كان في حدا جوا، شلون نعرف؟ ما احنا راح نعرف، احنا يعني انت شنو، احنا شنو شايفنا هنا؟ شنو شايفنا؟ شنو شايفنا هنا احنا؟ بس والله شو حاطين صحون فضائية جديدة، هذا ايمت جبتوه؟ هاي هسه اجى الدعم الجديد انه. دعم من الفضاء؟ اي. طب يا حضرة الفضائي، انا المشكلة انه انا بدي ساعدكم، بس المشكلة انه خايف من هداك الضابط اللي طلع لي، وخايف من انه نفوت لجوا ويذبحونا كلياتنا صراحة يعني. لك لا تخاف، لا تخاف. حضرة الفضائي انت ليش لساتك عم بتناظر؟ هيك زين هسه لك السلاح بايدي، يعني شو تريد؟ ارمي جواتك ترتاح يعني؟ لا لا خلص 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 خلص، عم بمزح معك، عم بمزح معك، عم بمزح معك، فكرت انك عم تهي شو يعني انا بخلص من الجيش العراقي بتطلع لي انت، ليش هيك كلياتكم عم تعملوا فيه؟ ليك شو عملوا لي بالسيارة؟ شايف تدمجت. طلع عليك اطلق النار علي، دمجوا لي السيارة على اساس يصلح لي اياها، ما صلح لي شيء. يلا معلش، احنا نصلح لك، يعني نعطيك فلوس تصلحها ولا يهمك. طب اذا بدك لازم تصلح لي السيارة وتعطيني المصاري اللي اخذهم مني ذاك الضابط، وبدي كمان مصاري لإلي. تدلل، اعطيك اضعافهم ولا يهمك، انت ساعدنا. ترى انا بعد ما عملت معكم العملية الاولى صار معي مصاري، يعني انا ما كثير لا بصراحة بحاجة اني اعمل معكم هاي العملية. شفت انت ما كان عندك هاي السيارة، لو ما اعطيناك احنا فلوس وهاي كان ما صار عندك هاي السيارة. الضابط حكى عن هاي السيارة انه السيارة معفنة، الله وكيلك. عجبك هيك شو عم بينحكى عليه؟ انت هذيك السيارة كانت عندك شلون كانت؟ والله بعتها وجبت هي يعني، بس شايف شو عملوا لي فيها، دمروا لي اياها وهجموا علي. ولا يهمك، انا اعوضك هسه، انا اعوضك، بس انت ساعدنا واعطيك فلوس تشتري احسن سيارة واغلى سيارة بعد. خلاص تمام، بساعدكم. لكان شو اسمه، بدنا نروح بالصحن الطائرة وتطلع معي بالسيارة. انا لا. برأيي نريد نطلع وياك بالسيارة. خلينا كنا نطلع بدورة بالصحن الطائرة. انت من الحلقة الماضية على فكرة وعدني انك تطلعني فيه لهذا الصحن وما طلعتني فيه، عم تغدرني طيب، كل مرة. هسه نروح بالصحن ولا يهمك. خلاص هسه تمام. اصعدك. طيب بكا شو اسمه، جيب الرجال بدك تاخذهم معك، كم واحد؟ انا سيارتي على فكرة ما يلا. بتساعها. احنا رايحين انا وواحد وياي وانت بس. بس نحن اثنين؟ احنا ثلاثة. ثلاثة؟ راح نروح. بس انت شلون غيرت هيك لونك بسرعة؟ والله لونك متغير علي. انتوا بتغير لونكم كل فترة؟ احنا نتغير لوننا، ايه. يا سبحان. تعال افرجيك على الصحن، تعال. لا خلاص، فرجيتني عليه المرة الماضية وقلت رح تطلعني فيه، ما طلعتني فيه. طيب ما هسه راح اطلعك بيه اني، بعد شو تريد؟ طيب خلاص، خلينا نروح خلص هاي المهمة، بس بدك تعطيني المصاري اللي اتفقنا عليها. اتفقنا؟ اتفقنا، ها هي. طبعا كذلك قلت لك عندكم أنا خطة؟ راح أعطيك هي بدها خطة. راح اعطيك اكثر من المبلغ اللي اعطيتك اياه ذيك المرة. طب خلاص ماشي، متفقين، بس هي بدها خطة ترى. طيب انت راح تروح ويانا، راح تروح هناك، انت راح تفوت تحكي وياهم وتقول لهم عن شخص وشي هناك اكو نريده وهاي، وتقول لهم انه اكو وياي، احنا جايين انا واسترو، okay، وراح بالنهاية راح ننزل احنا وتحكي وياهم ونحكي وياهم وشي همينه، وتصير نشوف شلون نتفق وياهم. طيب هذا الفضائي اسمه استرو؟ اي استرو. ايوه. طيب لأقول لك شو رح نعمل. طيب شو رايك نروح نحن ونراقب لحتى نشوف اذا موجود العالم ولا مو موجود، تمام؟ وبعدين وقت ما نروح لهونيك بقول لهم انه انتو جايين، انتو جماعة علماء وجايينكم تفوتوا، عندكم موعد معهم. اذا قلت له عندكم موعد ممكن يفوتنا وممكن لا. اذا فوتنا لجوا بنختار ساعات العلماء وبنطلع. بس طيب تمام، هم بس خطة حلوة هاي. بس كنت انتبهوا، اذا شاف اشكالكم ممكن يحكي انه انتو مخلوقات غريبة او يقعد يتمسخر ويضحك علينا. شو؟ ايه okay، هسه احنا نروح مثل ما على الخطة اللي قلتها انت طيب. بس انا بس يقول انه راح يستهزئ بينا وشي، احنا راح نبلش سيد القتال الشباب. هناك. المركبات. طيب خلص، تعالوا اطلعوا معي. طيب يلا تعالوا نروح اطلعوا معي بسيارتك بالسيارة. ولا نروح بالمركبة؟ نروح لا تعالوا بالمركبة بسيارتي. أحسن. لا نروح بالمركبة مو احسن؟ طيب. ناخذ لا لا لا، ناخذ اذا نروح من فوق ونشوف الوضع هناك وبعدين نرجع هنا نروح بالسيارة عليهم. لا لا لا، اذا رحنا تقول. بالمكوك الفضائي اذا شافونا بلكي بلغوا الشرطة. اسمع مني، خلينا نطلع بسيارتي هلا، لانه قبل ما يجي الضابط انا خايف ان ذاك الضابط يعمل لنا كمين. يعني قاعدتهم كبيرة. قاعدتهم كبيرة تكون إذا مرات جوية. طيب يلا ناخذ تعال فرص نطلع. استطلاع. تعال. خلينا نطلع، نروح بس هلا نتفرج عليها من بعيد، نشوف شو وضعها ونراقب، وبعدين اذا هي بنتدخل. تمام يلا امشي. يلا تفضل اطلعوا شباب. طالع انه الفضائيين شباب، رح نروح لهونيك، رح نروح لعند على مركز الابحاث. هذا مركز الابحاث موجود فيه علماء. هذا العالم لازم نختاله لانه الفضائيين بده ايانا نختاله، فما بعرف اذا رح تزبط معنا الخطة ولا لا، وشو رح يصير ما بعرف، بس لازم نحن نراقبهم كتير منيح. استرو انزل افتح الباب استرو. حاضر سيدي. يلا اطلع، ما راح يطلع معنا هو؟ بدا راح يطلع. أسد الباب. حضرة الفضائي راسكم طالع من السيارة، ما شاء الله عليكم، نزعتولي السيارة أكتر. هسه انت شنو يعني تستهزئ بينا يعني؟ لا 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 خلاص عم امزح معك، اوعك تضربني هون لأنه شفت منيح ما جبنا معنا الصحن الطائر. اطلع شوف عندهم دفاعات جوية، عندهم رادار. اي والله منيح عندهم ما رادار، اجينا. عندهم رادار. زين ما اجينا بيه، كان وقعونا قبل. طب هلا خلينا بس انا خايف من هدول، شايفين محصنة كثير القاعدة محصنة. اوقف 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 هناك، خلينا نشوف هناك. باع الهامرات عندهم، باع سياراتهم. انتبهوا، اكو ثلاث جنود على الباب. كم واحد موجودين على الباب؟ ثلاثة؟ اي والله. سام. ها. سام. اللي. اكو ثلاث جنود على الباب، اكو واحد يم السيارة واثنين على الباب واقفين هنا. ثلاثة؟ اي، اكو ثلاثة هنا. طب برا وفوق حاليا. فوق على هدول تبعت المراقبة في حدا؟ فوق لا، ماكو. هذا الضابط حاسه عامل لنا كمين او شيء، يا هو غبي كتير يا اما هو ذكي كتير، واحدة من الاثنين. بس شفت ليك في رادار، منيح ما اجينا شو اسمه بالمكوك، او جايين بالمكوك كانوا والله كانوا مسكوا. وقعونا والله. اي والله. سام، جرب الذخيرة مالتك، خاف ما يرمي القاتل معهم، ما يرمي في طلاق. ايه في، تمام. طب هلا وينه هذا العالم كنت تختالوه؟ لسه لهلا ما بين، صرنا ساعة ناطرين. هسه يجي، هسه يجي. في حراسة، في حراسة، في همر تاني. وين اكو همر ثاني؟ ما شفت. لك لك لك، مبلا، هلا في اثنين واقفين على الباب وفي هذا الهمر. لك اجا هذا، اجا اللي نختاره، شوفه. مين؟ وينه؟ هذا هو؟ إيه، هاي السيارة دا تشوفها؟ دا تشوف السيارة هاي؟ ايه اشوفها اشوفها، هذا هو اللي نختاله؟ اي والله. اي هذا هو. لك سيارته شو فخمة، هذا مبين عليه شخص جدا مهم. إيه. كلش فخمة يا هاي. ها ليكو ليكو ليكو، نزل نزل. بيحكي مع إيه، شفته؟ بيحكي مع الضباط. اي. لا هذا مبين عليه كتير مهم. اي هو كلش مهم يمهم. والله ليكو دخل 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 دخل، عم بفوت على القاعدة، عم بفوت على القاعدة. اي فات، هو فات. بس في حراسة مشددة. هسه انت عرفت شو حتسوي بس تروح هناك تاخذني يمهم؟ لا ما عرفت. ها؟ خلنا نتقدم لا شوي. ما عرفت شو بدي اسوي. بالقاعدة يصير جو ما فينا حلو. نتقدم، اذا تقدمنا شو اسمه شو اسمه ممكن يشوفونا وتخاف يقوصوا او شيء. انا برايي حزير شو نعمل، تعالوا لكم شو نعمل. هلا نحن تاكدنا انه هذا العالم موجود جوا، تمام؟ فاحسن طريقه لحتى نفوت انكم انتم تطلعوا معي بالسياره وانا انزل لعندهم والهيهم، تمام؟ يا انتم تحاولوا تدخلوا او بدنا نفوت من البوابه اذا ما رضوا يدخلونا. احسن شغله نقول لهم انه نحن عندنا موعد مع هذا العالم بما انه هلا اجى. اي إيه، شو رأيك؟ عندنا موعد وياهم. اي حلو، اليوم عندنا موعد وياه هاي. بس اذا شافكم، اذا نزلتوا من السياره وشافكم ترى ممكن يشك فينا. اذا انكشفنا دغري او اوصوا عليهم. هو رأسا. او بنحكي معه اول شيء، بنضحك عليه، بلكي بتمشي. هذاك فكرني مجنون، بلكي هذا كمان بفكرني مجنون وما بيهجم علينا، ما بعرف. بس انا برايي انه ننزل ونقول له انه شو نحن جايين وعندنا موعد مع هذا العالم وما بعرف شو هدول علمائي اللي معي، ونفوت. اي بس اهم شيء سوي حالك مجنون. اسوي حالي مجنون؟ بس اذا سويت حالي مجنون ما يفوتني، ما يدخلني. انت اول شيء احكي وياه، بعدين انه سوي حالك في شيء انه ضلك انت ضبط الوضع يمك بعد انت. طيب ما بعرف شو اسوي. طيب هسه شنو نروح لهم؟ لو نرجع نجيب الفضائية نجي لهم بالمركبة الفضائية مستحيل، هيك الرادار اللي فوق. بعدين شو المبنى هاد؟ ليش هيك غريب؟ شو هدول القبب؟ نضرب. زين شنو رأيك نجيب الفضائية نضرب الرادار اللي عندهم؟ اذا اجينا وضربنا الرادار خاف يبلغوا. هن already عاملين، هن يعني عاملين حظر تجوال. ما سمعت الضابط هاد شو حكى؟ صار يضحك علينا، عم يتمسخر علينا كان. سمعته. بس يا شباب انا خايف من جوا. ليش؟ لا تخاف لا تخاف، ما طول احنا وياك لا تخاف. لك شلون نقصفهم وفي رادار؟ ليك الرادار ترى الرادار ممكن يكشف كل شيء. نقصف. ونخلي الجيش يتحركون لهناك ونروح نطب لهم. ما بعرف ما بعرف، لا الموضوع صعب. انا برأيي ندخل عادي ونفوت عادي، احسن، لانه اذا قصفنا ممكن نلفت نظر على النقاط العسكرية الموجودة حوالين المبنى. هي اذا ما تبلغوا علينا، فنحن لازم نفوت بسرعة ونطلع بسرعة. لازم نجي. طيب يلا تحرك. طيب يلا رح نروح لعندهم. تمام. يلا. جاهزين انتو؟ جاهزين احنا. جاهزين. طيب يلا اطلعوا اطلعوا بالسيارة على السريع. انا اللي احكي معهم، انتوا لا تحكوا. لا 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 لا، بلش يضرب هاد. تمام روح روح تقرب، لا تخاف تقرب روح. هو انت احكي وياهم. إيه انا بحكي معهم. تمام انتوا لا تحكوا لانه اخاف يشكوا فيكم انتوا اذا حكوا. لك لك عم بيشاورنا عم بيشاورنا. بس يصير شيء صاحبنا يم المركبة الفضائية يطير بيها. تمام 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 تمام. اي حركة تشوفها قبل ارمي استرا. okay. لك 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 بده يوقفنا هو على الحالتين، شكله بده يوقفنا. توقف. شنو هاي؟ توقف حبيبي توقف. شنو هاي؟ حضرة مو تدري حضرة تجوال واجواء غير صالحة. ليش طالع؟ حضرة الضابط مرحبا. اول شيء الله يرضى عليك، طول بالك علي ليش هيك؟ بصراحة نحن جايين بمهمة أمنية مشان هيك. شنو مهمة أمنية؟ والله شوفني الكارت مالك. هلا تفضل. شيء والله خل اشيك عليها. ايه شيك شيك. راح يشيك على الكرت اللي اعطيته اياه. ان شاء الله ان شاء الله يصدق، ان شاء الله يصدق. ما بعرف اذا راح يصدق ولا لا. ايه صح انا اسمي سام. هاي الهوية أول مرة أشوفها، شنو ما داخلة عندنا، ما جاية عندنا من قبل، أول مرة أشوفها. هي أعطوني إياها الفضائي. هي شو اسمه؟ شو؟ هي شو اسمه؟ من يومين طلعت، فال system كان واقع، يمكن مشان هيك لسه ما تسجلت على ال system. ايوه. زين ذول شنو شو طالعة من البنك وين ينزلون؟ هدول حضرة الضابط، اوعك تقرب عليهم، انا الحارس الشخصي تبعهم، هدول جماعة جدا مهمين. هدول ما قرب عليهم شنو يبززون؟ يا حضرة الضابط. لا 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 حضرة الضابط، استنى استنى لك، استنى علي بس لحتى هلا بنزلهم بس لا لا اسمع، انت تدري هنا منطقة خطرة، جابك هنا؟ حضرة الضابط منطقة ممنوع المرور من يمها. يا حضرة الضابط هلا حضرة تجوال، ايش جابك هنا؟ ايش فوتك؟ ها؟ يا حضرة الضابط أنا ما قلت لك إنه في عندي مهمة أمنية جاية مشانها. أنا حاليا جاي عندي موعد مع العالم الكبير، فنكوش الحنكوش أبو الشعر المنكوش. ايش عرفك بيه؟ ايش عرفك بيه؟ فنكوش المنكوش أبو الشعر المنكوش. ايش عرفك بهذا بربوش؟ حضرة الضابط، العالم الكبير فنكوش الحنكوش أبو الشعر المنكوش جدا مشهور، وهدول الاثنين. دوختي اسكت. يا حضرة الضابط هدول الاثنين علماء عندهم موعد معه، عشان هيك نحن جايين بمهمة أمنية سرية ومستعجلة، فلازم نفوت نحن لجوا ونشوفهم. يا باربي؟ لا حفلة باربي عندنا؟ هدول هن سيادة الضابط، هن هدول العلماء عندهم اجواءهم الخاصة باللبس، قال ما بحبوا يلبسوا مثل العالم العاديين، بفكرونا حثالة على المجتمع، فهن بحبوا يلبسوا لبسهم الخاص. بس شنو هذا؟ هاي الشباب style مال. اي حضر، لا تظل تلغي، نزل لي اياهم. حضرة الضابط هذا اخذ المقشه تبع امه ومركبها براسه لحتى يعمل هذا ال style، يعني قاعد عم تتمسخر عليه، والله عيب عليك. شب لك شب. طب خلاص تمام. تضحك؟ لا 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 شو خلص لا لا خلص تمام تمام تمام. ليش تضرب يا حضرة الضابط؟ ترى انا المسؤول الامني تمام. تفضلوا انزلوا. ممنوع تجي هنا حضرة جوال، انت جابك هنا انا. يا سيادة الضابط صار لي ساعة بشرح لك. شنو هاي؟ لا حضرة الضابط لا تقرب كثير منه عشان ما تندم، قصدي مشان ما شو اقول لك؟ شو هذا اسود؟ هذا من القارة الحبشتكنية. يحكي. يحكي هو. عرف عن نفسك استاذ. عرف عن نفسك لك. شنو لك ولك؟ عرف عن نفسك ليك. لا لا، هذا حضرة الضابط، احكي معه باحترام، هذا عالم كبير له. لا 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 يا اسكت. حضرة. نزل اشياء، نزل سلاحك، نزل سلاحك. انت هسه مو قال لك احنا على شنو لا جايين؟ حضرة الضابط، هذا مو مو قال لك سلاح. على شنو جايين؟ يا حضرة اي مو الضابط. قال لك على شنو جايين؟ على شنو جايين بالله؟ قلنا لك عندنا موعد جوا مع قال لك الاستاذ حنكوش عندنا موعد. الفنكوش ابو الشعر المنكوش. لك كافي، بس قول لي بربوش، دوختني دوختني التلاخ. طب هو هيك اسمه، انا شو دخلني؟ طيب. انا اللي مسميه، روح. انا امه، انا روح ابوه. بلغه، روح بلغه، قال له انه احنا جايين، يلا شو اشتغل بسرعه. عندك اني؟ شو اشتغل يا عندك حضرة أني؟ الضابط، ها؟ طول. حضرة الضابط بس، لا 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 لا، قتلوه قتلوه، لا لا لا، روح روح روحوا، خلينا نفوت، روحوا خلينا نفوت، كيف؟ روحوا روحوا، خلينا نفوت، خلينا نفوت. ليش هيك قتلته؟ ليش هيك قتلته؟ خلاص ماكو تفاهم وياه هذا. لا شفته شلون دا يحكي؟ شوف لي اياه وينه، شوف لي اياه وينه، يلا شوف لي اياه وينه. طب استنى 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 ادور عليه. هي سيارته، هي سيارته، هي سيارته، بس لا. هذا جيبوا لي اياه عاش. يا ليكو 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 هون، ليكو هون، ليكو هون، بس استنى استنى استنى، انت فوت فوت، امسكه امسكه امسكه، اوعى يهرب اوعى يهرب. انتظر بالباب، انتظر بالباب. استنى لحتى اشوف هون اذا في بعد. مركب الفضاء. ما بعرف ما بعرف، شكله ما في حدا. مسكتوه؟ هذا هو؟ اي هذا هو. تأكدتوا انه هذا هو؟ User disconnected اي هذا from هو، your هذا channel. هو. طب- شوف طب. شكله شلون، شوفه شوفه. طب بس هذا مبين عليه هندي. شنو رايك ناخذه لو نهار نكتله هنا؟ خلينا ناخده ونهرب. طيب راح تجي المركبه الفضائيه، راح نروح المركبه الفضائيه احسن انه. كيف بدنا نروح بالمركبة الفضائية؟ هسه نروح. اصلا نجيب المركبه الفضائيه اصلا. لا لا لا، استنى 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 استنى، لا حدا يضرب، لا حدا يضرب. في جيش، في جيش، في جيش، في جيش، اجوا. في جيش، في جيش، انتبه انتبه، فاتوا فاتوا فاتوا. لك تعال تعال، جيبه جيبه، روح روح، امشي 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 قدام، امشي امشي، روح لهونيك، روح لهونيك، امشي، روح روح بسرعة، روح. امشي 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 امشي. ياه. روح روح. في جيش، في جيش، في جيش، في جيش. ايش قد اعدادهم عرفت شي؟ مو مبين معي. حسين بعدت المايك عن تمك، فضحتنا. اجا الصحن الفضائي، اجا الصحن الفضائي. okay تمام حلو، خليه ينزل هنا ونطير بيه. لا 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 لا، طلع في لسه جيش، في لسه عالم من الجيش. من وين عم يطلع الضرب؟ خلاص خلاص، لقيته لقيته، مات مات. خلاص لا، في واحد، واحد، في واحد غير تاني. شي؟ قلت لكم اذا اجى المكوك رح يصير في قلت لكم اذا اجى المكوك رح يصير في تقدم يلا، للجيش. انزل انزل الكوكب الفضائي، نزلي على السريع، خلينا نروح. يلا يلا شباب، ليكو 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 المكوك الفضائي، جابوه الفضائيين. وين بده ينزل؟ رح ينزل برا القاعدة. شباب يلي صار هلا انه نحن اعتقلنا لهذا العالم. ها المكوك الفضائي وصل، المكوك الفضائي وصل. طب شو، خلينا نهرب سيارته. ايه. نهرب سيارته؟ ايه. تعال تعال، خلينا نهرب. تعال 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 احمد، تعال. هذا هو فنكوش المنكوش ابو الشعر المنكوش. امشي امشي. هذا تعال هو تعال. فنكوش المنكوش. يلا يلا، امشي امشي، اركب سيارتك على السريع. يلا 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 ولا. امشي ولك، امشي بسرعة. تعال هاي السيارة، تعال. يلا تعال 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 بسرعة قبل ما يجي تعزيزات بعد من الجيش. يلا يلا تعال، يلا يلا. على هون. يلا. شو انتوا روحوا، انتوا كنت ما شو كنت تعملوا؟ كنت تاخذوه بالمكوك الفضائي ولا نهرب بالسيارة؟ اي راح ناخذ المكوك الفضائي. امشي امشي. بس طب اطلع، اسمع اسمع اسمع، خذوها بالمكوك، خذوه انتوا بالمكوك الفضائي على النقطة العسكرية، تمام؟ وانا رح اطلع بسيارتي، تمام؟ الحقكم بسيارتي، ما رح اترك سيارتي هون، لانه اذا تركت سيارتي هون ممكن يعرفوا من انا. رو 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 رو. هربوا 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 هربوا، وصلت تعزيزات، وصلت تعزيزات. وصلت تعزيزات من الجيش، هربوا هربوا. يا من وين فتت، من وين فتت؟ لا ضربت بالشجرة. يا عم يضرب علي. لا لا يا الجيش، الجيش عرف. كيف عرف الجيش؟ كيف عرف الجيش موقعي؟ يا لا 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 لا. انا هلا كيف بدي اهرب منهم؟ كيف بدي اهرب منهم؟ وقعوها، وقعوا الطيارة. كفو يسعد الدين الفضائيين، وقعوا الطيارة. والقصفوها بالفكوك الفضائي. قصفوا الطيارة بالمكوك الفضائي. يا خلي ارجع على القلعة ونيجي لعندهم. قصفوا الطيارة بالمكوك الفضائي. لا في مكوك فضائي انفجر لألون. في مكوك فضائي انفجر كأن، ولا شو هي طيارة تانية؟ شو هاد؟ حضرة الفضائي، ترى في فجرتوها انتوا للطيارة؟ ايش ضربتوها بالصحن الطائر؟ لانه في طيارة فجرت هنيك. اي احنا اللي فجرناها. والله كفو، والله كفو. كان لاحقني، كان رح يفجرني، كان رح يضرب لي سيارتي. سيارتي تطلع النظام تبع ال system شو صار فيه، صارت تضوي وتطفي لحالها، راح ضربها. كان رح طيب، يضربها، ولا والله يهمك. كنت رح موت. بعدين تجيك احلى سيارة. احنا شلون نخليه يقتلك؟ شلون نخليه يفجر السيارة بيك او شيء؟ والله انكم كفو، والله انكم كفو. طب هلا شو رح نعمل؟ وينه هذا العالم؟ هسه فات جوا هسه يجي. اخذتوه لجوا؟ شو كنتوا تعملوا فيه؟ هسه اقول لك بعدين. طب والصحن؟ الشغلة هاي ما تخصك. طب وهي في طيارة هون تاني انفجرت ولا انفجر المكوك تبعكم ولا شو صار؟ شفت نار عم تطلع. فجروا لنا المكوك تبعنا. فجروا المكوك تبعكم؟ اي. احا، معناته الجيش عرفان. انا برأيي انه هذا العالم تخلصوا منه، خلينا نهرب نروح على مدينة تانية، خاف يجي تعزيزات من الجيش. ما راح يقدروا يجونا، لا تخاف. خلينا نطلع، خلينا نهرب على مدينة تانية، اسمع مني. عندنا بعد مقر ثاني لازم تاخذنا عليه همينه. وين المقر التاني كمان؟ بعد هذا المقر اللي رحنا له، بعد اللي قدام. في مقر تاني كمان كنت تروحوا تهاجموه؟ اي. شو هاد؟ شو هاد؟ هذا اخوك هذا ولا مين هاد؟ ليش هيك عم يعوي وينوي؟ هذا اجانا دعم زيادة، طلبنا الدعم اجانا. هذا هو يا خلاص لا. ليش هيك عم بيحكي مثل بالع كلب اكل كلب؟ لا لا لا، خلاص عم بمزح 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 بمزح. لا خلاص خلاص، عم بمزح، خلاص خذوا خذوا. ارجع ارجع ارجع، هذا اوفى اوفى، خلاص انا حل الموضوع. عم بمزح معك يا زلمه، ايش في؟ ليش هيك الفضائيين انتم نفسيات؟ بعدين ليش هيك كثير بيشبهك؟ هذا خليكم واقفين هنا. تعال تعال احكي. لا هذا اخوك؟ بالله هذا اخوك؟ انت اخوه؟ بي لا. خلص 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 خلص، بخوف بخوف والله بخوف. لا عوفه عوفه، لا تتقرب عليه، هذا عوفه. ليش؟ مين هاد؟ ترى قبل لك شو مجنون؟ ما عنده تفاهم هذا. خلص طب خلص خلص، قل له يوقف جنان. ليك ليك ليش عم بيتحرك يا هسه انا احكي وياك. يا شباب؟ لك شو مجنون هاد؟ هذا اخوه شكله شباب، شكله اخوه والله، شكله اخوه يا اخ. شباب شباب شباب، لك لك لك، اجوا اجوا اجوا. هلا مين بدي اعرف؟ شلون بدي اعرف منه ومين هو اللي كنت عم بحكي معه؟ والله ضيعتوني. انا كنت احكي وياك اني. حضرة الفضاء، ايش رح تعملوا فيه لهذاك طيب؟ هذاك نحتاجه بهواي شغلات. طب يعني طب شو هلا شو بدكم تعملوا؟ هسه راح نروح تاخذنا انت وناخذه ويانا، وهذا جاب لك، شوف هذا جاب لك، باع جاب لك. شو هاي؟ لك شو هاي؟ خلاص اثبت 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 اثبت. شو هاي؟ لا تتحرك لا تتحرك. طب شو هذا اللي ماسكه بايده؟ اخ شو عم يحكي معي؟ ما عم بفهم عليه، ما عم بفهم عليه. هذا سيف؟ انت ما راح تسلم. اي سيف هذا. هذا شايف اذا ضربك فيه يطير راسك هسه قبل. لا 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 بالنص. لا لا، احنا متفقين على فلوس، مو متفقين على موتي. ايوه، فخليك حباب ويانا. لا خلص متعاون ويانا. كل هذا مشان تقنعني انه نروح معكم على المقر الثاني. خلص بروح، ادفعوا لي مصاري بروح، وبلا ما هذا البالع كلب يقرب طيب. علي. الله يوفقك. احنا نرد لا لا لا, لا. تروح يا اثبت ابني، اثبت اثبت. ايه شو بدك تروح هسه؟ راح اجيب لك فلوس تروح تبدل لنا هاي السياره، لان السياره صارت مشبوهه. ايه لازم نغيرها. غيرها ولا نروح بيها؟ نروح بيها؟ خلينا نروح فيها هلا حاليا، بس شو اسمه، انا خاف في شو اسمه، يعني وين نروح؟ تعال اقول لك، تعال تعال. طب وهذا العالم، هذا العالم اذا ضلوا معنا رح يقتلنا ترى، رح يقتلنا والله. من التوتر ما عرفنا نحكي. هذا العالم اذا راح معنا ممكن يكشفنا ترى. ها هذا معروف منكوش ابو الشعر المنفوش، بس وين ما عنده شعرات، هذا اصلع والله اصلع هذا. خلص رحت. هذا هداك ما بينحكى معه بالمرة على فكرة، مجنون هداك. ايه اللي شو يخرب. لا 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 خلص خلص، عم بمزح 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 معك، عم بمزح معك، عم بمزح معك يا مشان خلص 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 خلص. هذا كله انت من وراك. ضروري تعمل ابحاث فضائية، ضروري تبحث تعمل ابحاث فضائية. على فكرة انت من وراك اجوا هدول الفضائيين على كوكب الارض. لو ما حضرتك عملت ابحاث فضائية هلا نحن ما كان عندنا كل هالاكل الهوا. وجاي واحد مثل الحباب، مثل الحباب. ايه شو هلا تطلعوا لحتى نروح على المدينة الثانية؟ لا لا تتخبى وراي، انا ما دخلني، بشري بخاف مثلي مثلك. شو؟ سام تعال وحدك، تعال وحدك. اجيت لحالي. ها شو؟ شو؟ اللي زين شو تقول، نقتله نخلص من عنده؟ ها اجى الدعم تبعكم. انا برأيي اذا اخذتوا المعلومات اللي بدكم اياها منه اقتلوه، لانه اذا مسكونا فيه على الطريق رح نتبهدل. هوي اجى المكوك الثاني. اسد الزاوية استرو، خليه ياخذ معلومات. رح تبعتوه على الفضاء؟ راح نبعثه على الفضاء. آه. وخلص، وقول انه الله وياه. تحت حلقته هذا. رح يطلع على الفضاء؟ راح يطلع على الفضاء. يا ابن المحظوظة، انبسطت رح تطلع على الفضاء. حلو حلو، روح معلم رح تنبسط عندهم. تعال تعال، بس والله انا خايف يورب. تعال تعال، رح تطلع على الفضاء، انبسط كبير. اخذه وياك، اخذه، قال له الاسترو ياخذه يحقق وياه وكل شيء، ياخذ معلومات من عنده اللي يريدها، وبعدين يصفيها بالفضاء هناك. okay؟ يلا. رح يصفوه بالفضاء، رح يصفوه. حبيبي توصل بالسلامة يا رب، تسلم لي. انتوا ايش في انتوا الفضائيين لغتكم لغة كلاب يعني ولا شلون؟ بسم الله. ايه شو في؟ ايش في؟ شو صار؟ ايش في؟ ليش هيك عم تحكي لغة غريبة؟ احكي معي لغتي يا اخي. شفت السوا بيه؟ لا قتلوه، قتلوه. لا هذا الفضائي كمان هاجم علي. ايش في؟ قتلوه؟ قتل العالم؟ يلا تعال خذنا. يلا يا جاي جاي قتلوا. لا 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 تهجم، لا تهجم علي، لا تهجم علي، انا شو دخلني؟ هو قتلته له، انا ما تهجم علي. خلص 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 خلص. اثبت اثبت يا اثبت، تعال اثبت، خليه ياخذنا. اثبت خلص. يلا تعالوا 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 اخذكم، تعالوا. يلا. يا طب مع اساسكم طلعوا على الفضاء، ليش قتلتوه هون؟ خلص هم اخذوا كل شيء اللي بدهم اياه، هاي خلص اخذنا اللي بدنا اياه منه. يا حرام ضحكتوا عليه وعطيتوه الامان واخر شيء قتلتوه، والله انكم غدارين. يلا اطلع اطلع. لا لا خلاص عم بمزح معك، على فكرة انتم جماعة محترمين مو غدارين بالمرة. يلا اطلع اطلع، بس انا خايف يشوفنا انت ابو الجيش، رح يطلعوا كلياتنا معه؟ اي كلهم راح يصعدون ويانا. طب والمكوك الفضائي شو رح تعملوا فيه؟ المكوك الفضائي تريد ناخذ المكوك الفضائي؟ لا لا خلاص بنروح بسيارة. ايش في هذا رح يقعد فوق؟ قول له يركب جوا. هاي مو مكوك فضائي تبع جدك عمو، نزل نزل بالسيارة. داخل نزل احسن ما زدت لك عظمي هلا. انزل انزل اركب جوا انزل. بيفهم عربي لكان ليه بيعوي؟ هو هذا بالع كلب يحكي هيك وطلع. خلاص فهمنا فهمنا. ليك هذا ليكون الكلب الاليف تبعك هذا. خلاص لا لا بمزح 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 خلص والله بخوف. طب هلا اسمع اسمع، ممكن يطلع لنا جيش على فكرة قدام. ها طيب اذا طلع لنا لا نشتبك وياهم. بدك تشتبك معهم؟ نشتبك وياهم. انا خايف لا نشتبك وياهم، لا صعب كتير نشتبك وياهم. بعد شو نسوي لهم؟ شو اذا اشتبكنا نحن والجيش مصيبه ترى. خلينا نقول له للضابط انه نحن جايين هيك. طيب ماشي، انت احكي وياه. انا بحكي معه، انا بحكي معه، انتوا لا تنزلوا. اول حكي الك يصير. خلص تمام تمام، انا بحكي معه، بس بدك تنتبه منه، هذا الضابط بياخذ مصاري كتير، يعني اذا ما دفعت له ما بيمرقك. ضابط مرتشي. اكثر شيء نصفي هناك. بدك تصفي. هذا اختفى من السيارة، شلون اختفى؟ خلاص هذا تلقى طار راح. يا حبيبي. طب حضرة الفضائي، يعني هلا انتم في عندكم عملية ثانية كنت تعملوها؟ اي في عملية ثانية بدنا نسويها. يا عمري. طيب ماشي تمام، بس انا خايف يكون في نقطة عسكرية في تفتيش. اذا هو قرب منه ورجع يحكي معكم وكذا وهيك، انا رح احاول اتدخل، ما اخليكم تحكوا معه، الا اذا هو كتير كتير اصر ولح احكوا معه، بس على مسؤوليتكم الشخصية ممكن يصير. هذا الضابط اذا رشيته وعطيته مصاري ممكن يمرقنا. انت عندك اذا هاي انت اعطي مصاري وانا اعطيك اياهم ولا يهمك. خلص انا بعطيه مصاري، تمام. تمام، انت عالج الموضوع من يمك ولا تخليه يتقرب علينا نهائيا. خلص تمام، ما راح اخليه يقرب عليكم. هو هذا المشكلة، هذا كتير بيتحشر يعني، حشور حشور. انا كنت عنده ضرب لي السيارة ترى. هذا الضابط فقار مو؟ هذا هو الضابط فقار، ايه صح. بتعرفوه يعني؟ بنعرفه. طب نعرفه. اخطفوه ريحونا منه بهالسيرفر، الله يوفقكم. مشان الله خذوه، هلكنا الله وكلك. اذا نخطفه لو نكتله بمكانه. ما بعرف اذا رح تقدر عليه، هذا ماسك المدينة كلياتها، هذا اللي ماسك الامن كله. اوقف اوقف اوقف، شنو هاي جايين هناك؟ استنى استنى نوقف، استنى نوقف. اي نشوفه. اوقف اوقف. ايه في جيش، في جيش، ها واقفين، في جيش والله، والله في جيش. في اثنين اياهم، اكو في اثنين. اثنين ايه. اذا كان هذا على الحاجز اكلنا هو على فكرة. اذا هذا الضابط فقار على الحاجز، اذا الضابط فقار هلا كان موجود على الحاجز ممكن نتبهدل ترى. ليش حتى نتبهدل؟ هلا أسترا ليش انزل حتى من نتبهدل؟ السيارة، استرا انزل من السيارة، استرا استرا. ها سيدي كنت نايم. اذا نزلنا انا جايبك في شحنة وين في حتى شحنة تنام في شحنة أنت؟ في شحنة في شحنة. تعال تعال وقفها، تعال تعال وقفها، تعال. في شحنة في شحنة. مين هذا؟ اقطع الطريق علي، خلينا نشوف وين رايح. لا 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 توقف. يا شو بدكم فيها؟ شو بدكم فيها؟ تعال تعال علي تعال. هرب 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 هرب. لك هذا مدني مدني مدني، شكله مدني. لك مدني مدني مدني. هاد شو بده فيه؟ شو بده فيه؟ ليش عم يلحقوا؟ يا في شحنة تانية جاي. يا ييك الله حسه انصدمت. يوقف في طريقه عادي، هذاك مجنون. قتلوا. يا هدول مجرمين والله، هدول مجرمين. قتلوا، لك قتلوا. يا اخي يا اخي انتوا ما بتعرفوا بني ادم، كلياتكم بتقتلون. ثاني هرب، هذول يمكن مجموعة. طب تعالوا تعالوا نطلع، خلينا نهرب والله. هلا الجيش بيجي وحياة الله رح يجي. تعالوا تعالوا تعالوا. يلا امشي يلا. ها ليكن ها ليكن، قربنا على النقطة، عم بيضربوا علينا، عم بيضربوا عم بيضرب عم بيضرب عم بيضرب. استنى استنى استنى، كنا طلعنا بالمكوك الفضائي تبعكم مو احسن من البهدلة. طيب تعال. نزيد نرجع لهم يعني شلون نرجع؟ لا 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 لا، رح اطلع من فوق الجسر، رح اطلع من فوق الجسر، اطلع اطلع. رح اطلع من فوق الجسر. ما عندي حل تاني، لازم اهرب منه للضابط. اهرب اهرب اهرب. لا لازم اهرب من الضابط، لازم اهرب من الضابط. اهرب على السريع، اهرب اهرب قلت اهرب. لكم هذا الضابط فقار مو سهل، دغري عرف السيارة، أول ما فتنا على الحاجز عرف السيارة، لازم نهرب، ما في عندي حل تاني. خلص اهرب اهرب يلا.